مساء الخير عليكم. Vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui جيتكم بتيراميسو اللي كنت هدرت لكم عليه في لا فيديو بريسيدونت، نحطها لكم هنا. الوغ هذا تيراميسو فاصون سومي كيك، درتو اما فاصون. دوك تشوفوا معايا لا ريسيت، سي تري تري بون، ان شاء الله يعجبكم. نبداو بلا ريسيت انصامبل. بسم الله. عندنا نسحقوا دي بودوار كيما رانا نشوفوا. فوالا. عندكم 100 غرام de poudre de chantilly. عندنا le café pour imbiber les boudoirs. عندنا هنا crème fraîche اللي فيها 200 ملل. شوفوا هنا نوري لكم 35% de matière grasse، هذه هي اللي تطلع اللي سقسيتوني عليها. وعندنا 30 غرام de fromage fondu و vanille et sel. لو fromage fondu simple كيما حبيتو. بون انا علاش درت هكا، علاش درت هاد لو ميلونج كريم فريش شانتي فروماج، باسكو حوست على الماسكاربون. مي فيو كو على بالكم لا سيتوياسيون اللي رانا فيها، لو كونفينمون اي تو، ما كاش لي برودوي ناقصين، دونك درتها اما فاصون. درت هاد لي برودوي اللي راكم تشوفوا فيهم، هاد لي زانغريديون، وخرجت اون كريم بزاف بنينه. جربوها وقولوا لي رايكم. الوغ حطيت لا كريم فريش مع لا بودر دو شانتيي، لو فروماج اي فاني اي سيل باردون، وخلطتهم هنايا. بديت او ديبي خلطت او باتور، ومن بعد شفت بلي ما راهيش تطلع لي مليح. جي بريفيري نطلعها في لو بيتران كيما راكم تشوفوا. كملتها في لو بيتران. فوالا، هاي ليك لا كريم اللي تخرج عندنا. فريمون سي اون كريم بزاف بنينه. انا جو ماتوندي با هاد لو غو، سي لا بروميير فوا ندير تيراميسو بهاد لا كريم. جينيرالمون باردون دابيتود نديرها بالماسكاربون، وهاد الخطره قلت فيو كو ما كاش كيما قلت لكم، جا ريزولتا مانيفيك. الوغ هنا جي بري مي فيرين. بون لي فيرين ديرو كيما حبيتوها، واش عندكم في الدار ولا غو تاعكم اللي حبيتوه. انا خيرت هادوما حبيتهم. فوالا. الوغ هنا عندنا لي بودوار، لو كافي. بون هنايا كافي بريس نورمال، طيبت قهوه نورمال، زدت لها شويه سكر ماشي بزاف، باسكو انا ما نحبش هذاك لو غو تاع الكافي يكون امير بزاف، دونك زدت له شويه سكر. ما تنساوش بلي لا كريم اي سكري اي لي بودوار تاني سكري، دونك ما تكتروش، ديروا شويه سكر. فوالا. اللي يحب لو غو امير تاع لو كافي يقدر يخليها. فوالا. الوغ هنا كيما راكم تشوفوا راني نشرب في لي بودوار ونحط وندير فوقهم لا كريم، بودوار كريم بودوار كريم حتى نلحقوا الفوق. فوالا كيما رانا نشوفوا. تكملوا كامل لا كونتيتي اللي عندكم. فوالا. بون لي بودوار ما تشربوهمش بزاف باش ما يجوكمش بزاف تالقين روحهم، كيما راكم تشوفوني نخدم. الوغ كيما على بالكم دائما نحب نخدم بلا بوش باش ندير ان طرافاي بروبر. فوالا. الوغ هنايا افيك اون سباتول كودي صغيره قيس لا فيرين، راني نجيتال لا كريم في لا سيرفاس باش تجيني نت. فوالا. فوالا كيما رانا نشوفو. هنا جي بري ان بابيي اسويتو. فوالا. و راني نمسح في لا فيرين. لازم هاد ليتاب باش يكون ان طرافاي بروبر اي بروفيسيونيل. فوالا. فوالا شوفوا كيفاش خرجت. تمسحوا لو بلان دو طرافاي تاعكم ا شاك فوا. زيدوا نديروا لا دوزيام فيرين، لا تروازيام، لا كاتريام، حتى يخلص لكم حتى تخلص لكم باردون لا كريم اي بودوار. فوالا. تري بيان هكذا. اسيي كيفاش تبينوا لي بودوار على لي كوتي اي لا كريم اوسي باش يبانوا الطبقات. فوالا. فوالا هكذا. تري بيان. شوفوا هنايا هاد لا كونتيتي اللي مديتها لكم تاع لا كريم، شوفوا شحال خرجت لي 5 فيرين. يعني نتوما ديروا حسابكم، الا عندكم دي فيرين كبار كتر زيدوا في لا كونتيتي، واذا عندكم صغار نتوما واش راكم حابين، شحال راكم حابين ديروا لا كونتيتي. الوغ هنايا جي بري دو كاكاو بيان سور. انا حبيت نخليه تيراميسو كلاسيك، ما حبيتش نديرو بزاف ديكوراسيون، حبيت نخليه سامبل. افيك لو طون نديرو حاجات جديده، حاجات تاع ديكوراسيون اي تو. الوغ درت له جي بري ان تامي هنايا و
ودرت دو كاكاو من الفوق. هذه درتها شغل شويه ماشي سامبل، ما جو لي با ايطالي افيك اون سباتول كودي باش تبان جوست هكا شغل اون بوش ادوي، خدمتها شغل افيك اون بوش ادوي. وهادوما خليتهم سامبل فوالا كيما رانا نشوفوا. تري بيان. حطوا لا فيغين جوست فوق وين كاين لو فيد باش ما تتوسخش لا فيغين من تحت. الوغ هنا اون توش خفيفه تاع سومي كيك، ما حبيتش نخليهم هكاك كلاسيك بزاف، جوست حاجه خفيفه ما حبيتش نكتر. درت اون فوي دور، لا فوي دور باردون شويه هكذا. هنا بانت لي شويه كبيره، عاودت نقصت منها باسكو ما تجيش شابه كي تكون بزاف كبيره لا فوي. اي فوالا هادو هما هذا هو لو تيراميسو تاعنا، لو ديسير دو جور. ان شاء الله ديروه هذا رمضان وتقولوا لي رايكم اون كومونتير، وتبعتوا لي فو روتور في لو جروب تاعي اللي اسمه فو روتور افيك سومي كيك sur Facebook bien sûr. voilà شوفوا لو ريزولتا، شوفوا شحال شهي ما شاء الله. سمحوا لي على بالي رانا كامل صايمين، شهيتكم في الجنه ان شاء الله. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. فوالا شوفوا كيفاش بان. الوغ انا نقول لكم تهلاو في روحكم، هنا تخلص لا فيديو، استنوني لا بروشين فيديو ان شاء الله. سلام اي صحه فطوركم.